أصوات الإذاعة اللي كتفهمني وتفيدني. فإذا غادي نرحبوا بالضيفة ديالنا هذا الصباح في برنامج حديث ومغزل، اللي هي من وفيات البرنامج واللي دائما كتجتهد، وهي هذا الصباح محضرة لنا الجديد. لأمينة التازي، صباح النور. صباح النور لاله سناء، وتحية كبيرة للناس وتعازية الحارة لأسر ضحايا فجيعة طنجة. صراحة أثرت علينا كاملين، والله يرحمهم والله يجعل مثواهم الجنة، ونتمنى كما قلتي الله يحب الباس، الله يحب الباس. اللهم امين يا رب. لا امينه التازي، انا كنشكرك لانك تبارك الله عليك من الفنانات والمبدعات في مجال الطبخ والحلويات، واليوم محضره لنا لا امينه مستمعاتنا مجموعه اقتراحات طريقه ديالها باش كتعبر على الاحتفال والمحبه ديالها لراديو اصوات، لاننا في هذا الاسبوع كنحيي وكنخلدوا العيد ميلاد الرابع عشر لانطلاق اذاعتكم اصوات، اللي غالبا يعني وكل السنوات اللي سبقت ربما استقبلناه في ظروف اللي كانت اكثر فرحه واكثر تفاؤل، ولكن الحمد لله يعني احنا قادرين نتخطاو كل تجارب ديال الحياه. واكيد انه سنه اخرى اللي كتنضاف لتجربه اصوات واللي كتزيد تقوينا وكتزيد تقربنا منكم مستمعينا، واملنا دائما هو نكونوا قراب منكم، من انتظاراتكم تطلعاتكم عند حسن الظن ديالكم، ومقدمين لكم باقي البرامج ان شاء الله اللي كتوفي بالوعد وبالوفاء اللي كيجمعنا بكم في المغرب او في الخارج. فلا امينه، انا كنشكرك لانك كتعبري بالحب ديالك هذا الصباح من خلال مجال اللي كتفنني فيه وكتبدعي فيه. بارك الله فيك لاله سناء، وسنه سعيده لراديو اصوات والطاقم راديو اصوات. اللهم امين. مزيد من الاستمراريه ان شاء الله. اللهم امين. والله يطول لنا في عمر راديو اصوات اللي كيدعم المراه المغربيه، وصراحه راديو اللي ديال المغاربه كاملين داخل المغرب وخارج المغرب. الله يخليكم دائما انتما العزاز والغاليين ديالنا، طبعا مستمعينا دائما قرب منا، وإحنا ان شاء الله مواصلين معكم هذا المسار وهذا السفر الجميل وهذه الرحله الرائعه. اذا نكتشفوا ان شاء الله شنو محضره لنا الامينه هذا الصباح. ان شاء الله غادي نعطيكم وصفات صراحه صحيين. كاينين حلويات وكيك بالباربه اللي غنيه على التعريف. غادي نبداو ان شاء الله بكاب كيك بالباربه. كناخذوا يعني تقريبا واحد 2 حبات ديال الباربه، ما كنطلقوهمش هكذاك طريين. تناخذوا كاس ديال الدقيق عادي، وكاس ديال الشوفان مطحون، وكاس ديال الدقيق ديال بالنخاله ديالو. نعم. وبالنسبه للباربه كنطحنوها، يعني كنضربوها في الدراب مزيان يعني باش تولي يعني لينه بزاف، وكنقدروا نصفيوها بصفايه، او من الاحسن الا طحنت مزيان كنخليوها هكذاك. وكنديروا 2 ديال البيضات و3 ديال المعالق كبار ديال العسل. نعم. اللي بغى يعوضهم بالسكر كيعوضهم بالسكر، يعني كاس ما يكونش عامر بزاف ديال السكر سنيده. واحد المعلقه ديال الفانيليا تكون سائله، وإلا ما كاينش يعني نديروا الفانيل العادي اللي كنستعملوا كاملين بالساشيات. ومعلقه ديال الخميره ديال الحلوه، ومعلقه كبيره ديال الكاكاو. هادو بالنسبه للمقادير. نعم. كنشدوا هاد المقادير هادي، يعني البيض والدقيق، يعني كلشي هادشي اللي كنديروه في الخلاط باش كنضربوه مزيان باش كتطلق لينا، ما كتبقاش يعني قاصحه شاده راسها. يعني فاش نضربوا الحلوه في الخلاط بحال هكا ديال الكاب كيك كتطلق لينا بزاف وكتجي سائله. اذا كنضربوا كلشي في الخلاط وكنزيدوا من فوق من هادشي، يعني ديك الباربه ما كنحتاجوش باش نزيدوا الحليب او لا نزيدوا يوغورت او لا نزيدوا، يعني ديك الباربه كافيه. هي بالنسبه للزيت انا كنفضل اللي بغى يدير الزبده يدير نص كاس، او لا يدير نص كاس ديال الزبيته بلديه. نعم. اذا كنخلطوا كلشي بالتدريج، يعني حتى كما قلت لك كنحصلوا على واحد الخليط سائل خفيف بزاف. كما كنعرفوا كاب كيك كل ما كان خفيف يعني كيجي صراحه هشيش. وكنديروه في
هادو ديال المول ديال الكاب كيك، اولا اللي ما عندوش يعني كيدير في دوك الساشيات ديال الكاب كيك. نعم. وما كنعمروهمش بزاف، يعني كننصوهم لانه كيطلع. وكنديروا على عافيه تكون متوسطه، كنسخنوا الفران على 180 درجه وتنخليوه تقريبا ما بين 20 دقيقه حتى 35. نعم. صافي وكنحيدوه، يعني فاش ننزلوه من الفران صافي حتى كيبرد، وكنزوقوه بالكريمه اولا بعجينه السكر، يعني كيبقى داكشي اختياري. انا كندير لهم واحد شويه ديال لا كريم فريش تنضربها وتنزوق بها الكاب كيك، وكنشد وحده من هذوك الكاب كيك هي اللي كنفردت وكنزوق بها من الفوق ديال لا كريم. نعم. وكتجي عاطيه واحد المنظر صراحه كيجي غزال. تبارك الله عليك، بحال ديال المحلات المتخصصه. اييه، وكيجي صراحه زوينين مع المذاق ديال البابا، كيعطي واحد النكهه غزاله. نعم، اذا شفنا هنا هذه الوصفه الاولى ديال الكاب كيك بالبربه. لا امينه اليوم غتقدم لنا ايضا الكريسات او القريشلات بالبربه، غادي نشوفوا دي كوكيز بالبربه، غادي نشوفوا ايضا واحد الدوازاتاي، واحد الحلوه غادي تعجبكم بزاف مستمعاتنا، اللي هي الحلوه معمره بالشريحه والزنجلان والعجين بالبربه. اييه لاله سناء، بالنسبه للحلوه ديال الشريحه بالعجينه ديال البربه كناخذوا تقريبا واحد نص كيلو ديال الشريحه، كنقطعوه يا اما بالقطعه اللي كنقطعوا بها قزبر من المدنوس، واللي عنده الروبو يعني كيطحنها في الروبو، ما تنطلقوهاش. نعم. ما كنفوروهاش، يعني كنخليوها طريه. وكنزيدوا عليها واحد الزلافه ديال الزنجلان كيكون محمر ومطحون. هذه بالنسبه للحشوه. وكنزيدوا فيها واحد المعلقه ديال القرفه وواحد شويه ديال الكوزه كنحكوها، يعني كتبقى الكوزه غير اختياريه. وبالنسبه للعجينه كنديروا كيلو ديال الدقيق ديال الفورس عادي، وكنديروا واحد جوج ديال الحبات ديال البربه. نعم. كنطحنوهم مع نص كاس ديال الحليب باش كتطحن لنا مزيان ديك البربه، وفي نفس الوقت حنا كنستعملوا الحليب في العجينه. نعم. وكنديروا نص كاس ديال الزيت البلديه ونص كاس ديال السكر ومعلقه ديال الخميره حلوه كبيره. نعم. واحد الرشه ديال الملحه وواحد الساشيه ديال الفاني. هذه بالنسبه للعجينه. نعجنوا العجينه ديالنا مزيان وكنحصلوا على عجينه يعني متماسكه، ما تكونش خفيفه، يعني كتكون شاده راسها. ومن بعد يعني كنشدوا ديك العجينه كنطلقوها بيدينا، كنديروا على شكل دورات كنطلقوها بيدينا. والحشوه ديالنا كنكونوا جمعناها ودرناها على شكل كويورات. نعم. كنعمروا ديك العجينه بالحشوه ديال الشريحه وكنسدوها، كنعاودوا نجمعوا ديك الكويوره وننزلوها، يا اما كنديروها بالرشام اللي تيكون مجموع اللي كيتباع، يعني كنحطوه فوق منها، اولا كنشدوا الرشام اللي كنصاوبوا به الكعبه اللي كنزوقوا به الكعبه، كنبقاو نزوقوها من الفوق. نعم. غادي كنحطوها في الصينيه وكنكونوا مسخنين الفران ديالنا على 180 بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الضو. كنخليوها يعني تقريبا 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. يعني ما كتاخذش الطياب، واللون ديالها كيجي غزال، وحتى في الماكله كتجي رائعه وصحيه. وهذا هي الحلوه ديال دوازاتاي، صحيه وفعلا يعني غنيه صحية. تبارك الله عليك لا امينه. بارك الله فيك لاله سناء. نشوفوا الوصفه المواليه، نمشيو نقدموا للسيدات لو كيك. لو كيك حتى هو مطلوب في البيت. اييه حتى هو كيجي صراحه غزال، كيجي خفيف. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا 3 ديال البيضات و150 غرام ديال سنيده. نعم. و50 غرام ديال الزبده. وانا دائما كنحث على الزبده، لحقاش كاينين الناس اللي ما كتعجبهمش زيت الزيتون، يعني كيديروا الزبده. انا في الحلويات ديالي كندير زيت الزيتون دائما، قليل نادرا فين كندير الزبده. وكندير واحد الخماره ديال الحلوه. نعم. واحد 30 غرام ديال اللوز مطحون بودره. 180 غرام ديال الطحين، اللي بغى يدير الطحين يعني بالنخاله ديالو حتى هي حتى يجي زوين، لان مع الباربه ما تيبقاش يبان وكيعطي واحد النكهه ديال الحلاوه ديالته كما كنعرفوا النخاله حلوه وصحيه. وكنديروا واحد ساشيه ديال الكاكاو. بالنسبه للباربه كناخذوا غير باربه وحده وكنطحنوها حتى هي مع واحد تقريبا الا بغينا نديروا واحد الحك ديال يوغورت غادي نديروه،
بغينا نديرو نص كاس د الحليب كنديروه تيبقى اختياري. نعم. كنطحنوه مع الباربه وكنضيفوه يعني في الخليط باش كطحنينا ديك الباربه بلا ما نحكوها، لانها كتجي بعض المرات باينه داك الحكان ديالها تيجي باين في الماكله. من الاحسن تطحن. ومعلقه ديال القرفه واحد القبيصه ديال الملحه. هذا بالنسبه للمقادير. اذا تناخذوا كل شيء كنخلطوه بالخلاط اليدوي او لا بميكسور، المهم اللي موجود عندنا. كنخلطوهم كنبقاو نديروا داك الدقيق شويه بشويه. انا هنا قلت لكم الدقيق ديال سميتو ديال الزرع بالنخاله، لان عندنا الغبره ديال اللوز هي كتحاول تجمع لنا داك الكيك وكتردو، يعني كتعطي واحد شويه ديال الرطوبه. كنجمعوا هذا الخليط ديالنا كامل وكنوجدوا المنزل ديالنا عادي كندهنوه وكنحطوا الخليط. وبالنسبه للشوكولات كندير واحد 150 غرام ديال الشوكولات، النص ديالو كنزيدو في الكيكه تندوبو تنزيدو في الكيكه هو اخر حاجه، والنص الثاني كنخليه كنديرو وسط الكيكه. فاش نفرغ الكيكه في المول كنبدا ندور داك الشوكولات في الوسط ديالو باش كيعطي واحد المنظر. ملي كنقطعوها يعني كنلقاو دوك الطريفات ديال الشوكولات تيكونوا دايبين وعطينا واحد النكهه اخرى. وكنخليوه يعني كنسخنوا الفران على 180 درجه حتى هو. نعم. وكنخليوها تقريبا واحد 35 دقيقه حتى كتطلع لينا مزيان. وكنقلبوها بشي عويد باش نشوفوها واش خدات حقها في الطياب او لا. من بعد تناخذوا شويه ديال الشوكولات كنصاوبوا واحد الصوص كنديروها فوق الكيك ديالنا. هذه الا بغينا صوص بالباربه كنكونوا حطينا واحد شويه من داك الخليط ديال الباربه. نعم. كنزيدوا على شويه ديال الشوكولات وكنديروه فوق الكيكه ديالنا وكتجي صراحه غزاله حتى هي، والمذاق ديالها واللون ديالها بجوج. نعم. الله يعطيك الصحه. بارك الله فيك لاله سناء. بصراحه الباربه صحيه وبزاف الناس يعني ما كياكلوهاش بحال هكا في الحلويات وفي يعني في شهيوات بحال هكا كيكونوا حلوين صراحه كتكال بلا ما كنحسوا بها. وفعلا احنا كنعرفوا الباربه يعني صحيه بزاف. غادي نشوفوا معك الان اقتراحات واحده اخرى دائما مباشره على راديو اصوات. غادي نشوفوا الان القرص، نشوفوا هذا القراشل. اييه لاله سناء، انا كيما شفتي في الصوره ان كيجي المنظر ديالهم صراحه غزال واللون ديالهم مغاير ومنفوخين وجه محمر، يعني بحال القراشل كيف كنبغيوهم بلديين. بحال تقريبا يعني نفس غير العجينه اللي غنزيدوا لها الباربه. اييه لاله سناء. بالنسبه للمقادير نعم كناخذوا 450 غرام ديال الدقيق يعني ديال الفورس باش يجيونا طالعين. كناخذوا واحد تقريبا 50 غرام ديال الزبده، 2 معالق كبار ديال الحليب بودره. نعم. ومعلقه صغيره ديال الملحه، واحد المعلقه ديال الخميره ديال الحلوه تكون كبيره. نعم. وشويه ديال الزنجلان، يعني هادو التقاوت اللي غنديروا لداخل على حسب اللي موجود عندنا. كنديروا شويه ديال الزنجلان، واحد شويه ديال النافع، ومعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز. نعم. بالنسبه للباربه كناخذوا واحد حبه ديال الباربه او لا جوج يكونوا شويه صغار ما يكونوش كبار بزاف، وكنسلقوهم. هنا الباربه كنسلقوها وكنطحنوها مزيان باش تساعدنا باش كتجي لينه وكيطلعوا لنا القريشلات ديالنا مزيان، لان الا كانت محكوكه كتخليهم شي شويه يجيو شويه مدقسين من الداخل. ومن بعد يعني كنديروا بالنسبه للسكر يعني ما كنكثروش على حساب اللي عنده العسل كيدير فيهم العسل، واللي بغى يدير السكر يعني كيدير تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال السكر. والماء دافي باش غادي نعجنوا العجينه ديالنا. اذا كنعجنوها مزيان، اللي عنده العجانه راه كيعجنها مزيان بها، اللي ما عندوش يعني كيحاول يدلكها مزيان بيدو وما تكونش العجينه يعني قاصحه شاده راسها بزاف وما تكونش مرخوفه. يعني كنشوفوا على حسب الدقيق، لان كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما تيشربش الماء. وكنغطيوهم كنخليهم حتى كيخمروا المره الاولى، وكنعاودوا نقرصوهم كنديرهم على شكل قريصات صغار. نعم. ونخليهم عاوتاني يخمروا المره الثانيه، وكنسخنوا الفران على 180 درجه
وكندهنوهم غير بالبياض ديال البيض، وكندردروا عليهم شي شويه ديال الزنجلان نعم. اولا اللوز مهرمش يعني اللي موجود عندنا، وكندخلوهم الفران كيطيبوا، وكما شتي كيجيو صراحه غزالين في المذاق. وبصحتكم وراحتكم مستمعاتنا، جربوهم وردوا علينا الخبر. غادي نشوفوا وصفه اخرى بالبربه، هاد المره غنمشيو لي كوكيز اللي عزاز على الدراري. لا سناء كوكي صراحه كيجي زوين وكيعجبني حتى داك اللون ديالو يعني كيخليهم كيمشيو ليه. وهادو درتيهم على شكل قليبات؟ على شكل قليبات، يعني كتبقى يعني الشكل ديالهم تيبقى على حسب كل واحد وعلى حسب القطاعات. كنعرفوا انه اليوم كاين ميول لدى الكثير من السيدات لاستعمال ملونات غذائيه طبيعيه، اللي خاصة في الحلويات أو في تحضير بعض المعجونات مثلا كتستعمل فيها هكذا البربة أو السبانخ أو غيرها من المكونات الطبيعية لإعطاء اللون الأكلة والوصفة. فهادو دي كوكيز اللي كنقدموا لكم، كتقدمهم لنا أمينة بكل الحب. نشوفوا معك المقادير والطريقة لا أمينة. أيه لا سناء. بالنسبة للمقادير كنديروا 2 ديال البيضات ونص كاس ديال السكر. نعم. و2 كيسان ديال الدقيق ديال الشوفان. اييه. و2 حبات ديال البربه كما تنقول، يعني الحبات ما يكونوش كبار بزاف. نعم. وتا هما كذلك كنحكوهم في حكه كتكون رقيقه. هنا ماشي مشكل واخا تيبانوا دوك الحبيبات ديال البربه كيجيو عاطين حتى هما واحد المنظر، واحد النكهه. تنديروا واحد الرشه ديال الملحه، وكنديروا تقريبا 2 معالق كبار ديال الكونفيتور ديال الفريز. اييه. بالنسبه للزيت كما قلت لكم، اللي بغى يعوض بالزبده يديرها بالزبده، اللي بغى الزيت يدير زيت، يعني كيبقى داكشي تيبقى اختياري. انا كندير هنا كاس ديال الزيت البلديه، واللي بغى يعوضها بالزبده. نعم. وكندير حبيبات ديال الشوكولات في قلب العجينه. وفاش نعاود نزوق عاوتاني كنزوق من فوق الكوكيز. نعم. كناخذوا هاد المكونات كامله كنجمعوها، وكنبقاو نزيدوا الدقيق العادي الفورس كنزيدوا على حسب الخليط اللي ما تجمع ليناش، يعني حتى كيتجمع لينا، يعني ما عنديش واحد المقدار يعني العجينه بالضبط. ملي كتجمعينا العجينه ندلكوها بالمدلك وكنخرجوه بالقطاعه، يعني بالطريقه اللي بغينا، دويورات او لا قليبات، يعني كيبقى اختياري. وكندخلوه في الفران لمده 20 دقيقه، وحنا كنردوا ليه البال باش ما يمشيش يتحرق لنا، لان كوكيز ما تياخذش طياب بزاف. نعم. وكنقدموه بالصحه والراحه. تبارك الله عليك. وهادو راه غيفرحوا ايضا الاطفال بتحضيرهم. كنعرفوا على انه هذا الاسبوع كل شيء بغى يدخل واحد اللمسه ديال الاحمر واللمسه ديال الحب البيت ديالو. حنا عطيناك لاله مجموعه اقتراحات. الجزء الثاني من الحصه ديالنا اليوم غادي نقدموا لكم فيه مجموعه اطباق طويجنات، كيفاش ايضا تحضروها بلمسه صحيه وبتنويع. والجديد تابعوه دائما معنا مباشره بعد الفاصل. فاصل ونواصل مع برنامج حديث ومغزل مع سناء الزعيم على أصوات. أحسن البرامج على راديو أصوات، لكل أسرة برنامج الإبداع والأفكار المنزلية. النصيحة اللي غادي نعطي للمستمعين فيما يخص الصباغة أنها دائما خصها تختار صباغة اللي تكون مفتوحة، يعني من تدرجات ديال الأبيض حتى التدرجات ديال لاكولور توب، يعني الأبيض، البلون كاستي، البيج، الغري، الغريج، حتى لاكولور توب. لاكولور توب سي ان ميلونج بين لو بيج و لو غريج اي اون توش اللي كتكون شويه غوزي، هذه هي لا كولور توب. وهاد الالوان هادو كتعطي دائما اضاءه واتساع في المنزل ديالنا، وكتجينا مع اي فراش بغينا نديرو. برنامج لكل اسره مع لمياء المساوي، يوميا ابتداء من منتصف النهار. أصوات الإذاعة اللي كتفهمني وتفيدني.
نصيحة اليوم فقرة يومية كتقدم للمستمعين كل المعلومات والنصائح كل ما كيتعلق بالتحويلات المالية، أداء الفواتير، أداء الضرائب والمستحقات، تعبئة الهاتف والإنترنت، وكذلك خدمات الأداء عن بعد. نصيحة اليوم من الاثنين للخميس مباشرة على الأصوات. يقدم لكم هذا البرنامج من طرف ضمن كاش. ضمن كاش، نقربوا البعيد ونقدموا الجديد. أربعتاشر سنة دازت على انطلاقة إذاعتكم أصوات، سنوات كلها لكم ومنكم. 14 سنة من الخدمات والاحترافية واللحظات المغربية بامتياز. ومعكم مستمعينا نتطلع للمزيد من السنوات من الأوقات اللي غتجمعنا مع بعضنا. إذاعة أصوات، تميز والنجمة الساطعة في سمع الإذاعات المغربية. أصوات الإذاعة اللي كتفهمني وتفيدني. انتم على أصوات ومعكم سناء الزعيم. على الطيار عقلي معه يما الطيار. أنا طويري فوق على الطيار عقلي معه يما الطيار. يمشي صفر زين ومسرار بطويري انتي هون فخار. يطير الحب يا مرسول غرامي نوسك وصل وسلامي حفظ العهد ونتسنى. امان عليك غني حبي ونغامي يا عين الطير لا تنامي. رجعوا لي أنا
ندير الدار يواسي قلبي اللي احتار يداوي لي كل جروحي. معكم دائما مباشرة على راديو أصوات. صباح الخير عليكم مستمعاتنا. احنا مواصلين في حديث غزل. دائما كترافقني اليوم خلال الساعة الأولى لأمينة تازي العاشقة للطبخ والحلويات باقتراحات ووصفات جديدة، وشفنا أيضا أفكار جديدة. لأول مرة شفنا واحد دوازتي حلوة اللي هي معمرة بالشريحة وبالزنجلان والعجين بالبربة، وفضلا عن اقتراحات أخرى بالبربة صحية للغاية وناجحة لأنها مجربة. غادي نمروا الآن الأطباق اللي هي مالحة، وعندك أيضا اقتراحات متنوعة. لا أمينة، بارك الله فيك لاله سناء. غندوزو الطاجين ديال السردين صراحه كيجي غزال وهو مطحون مع الخضره. كناخذوا 1 كيلو ديال السردين كنغسلوه، ومن الاحسن ما نحيدوليش السول ديال الداخل ديالو وما نغسلوش بزاف لان كيفقد ديك الثروات ديالته دغيا كما كنعرفوا انه طري. نعم. وكناخذوا 1 نص كاس ديال المعدنوس ونص كاس ديال القزبر. نعم. وواحد 4 ديال الصوص ديال الثومه، واحد المعلقه كبيره ديال الكمون، ومعلقه كبيره ديال العصير الحامض، وشويه ديال البزار. وكنطحنوا هذا الشيء يا اما في الميكسور يا اما في طحانه ديال اليد القديمه. وكناخذوا واحد فلفله حمراء وفلفله خضراء. نعم. وشويه ديال القرعه، يعني غير حبه ديال القرعه خضراء وحبه ديال خيزو. هادشي كنحكوه مزيان، عاد كنطحنوه مع السردين، كنخلطوه مع ديك الكفته. نعم. كامله كنجمعوها، يعني ما كنديروش الرز كما مولفين متعودين على الرز، يعني كنجمعوه بالخضره وكنزيدوا ليه هاد العطريه هذه كامله. كنزيدوا واحد معلقه ديال زيت الزيتون ومعلقه ديال الفلفله حاره. نعم. وكنجمعوا هاد العطريه هذه مع هاد العجينه ديال الكفته وكنقوروهم، يعني كورات كنحطوهم على جنب. وكندوزو للطاجين، كنديروا واحد المعلقه كبيره ديال لاصوص ديال المطيشه المعلبه. نعم. مع واحد المكعب ديال ضمة البنه ديال الحوت. وكنزيدو شويه ديال العطريه، شويه ديال البزار، وشويه ديال الخرقوم بلدي، وشويه ديال الملح. ما كنكثروش غير شويه لان درنا الطامه ديال البنه. وكنخليو هذا الشيء غير يغلى واحد شويه، يعقد واحد شويه. كنديروا دوك الكويرات ديال الكفته وكنخليوهم تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. كما كنعرفوا ان السردين ما تياخذش بزاف ديال الطياب، وحتى ديك الخضره لانها مطحونه ما كتاخذيناش بزاف ديال الوقت. وتنكبوا عليه واحد شويه ديال الزبيته بلديه من الفوق. نعم. وكنذوقوه بشويه ديال الربيع. وبالنسبه للخضره يعني كتبقى اختياريه. انا هنايا راه درت البطاطا، واحد الحبه ديال البطاطا قطعتها موصيات طوال وحطيتها مع السردين. يعني في ديك الوقيته اللي غادي نخلي السردين يغلى ديك 10 ديال الدقائق، لان البطاطا ما كتاخذيناش حتى هي الوقت، تكون شويه رقيقه. وتيوز لينا الطاجين ديالنا صراحه كيجي غزال بالخضره عوض الرز. نعم. وها هي فكرة واحدة أخرى باش تنوعيها لالا في السردين، والحيلة أحسن من العار دائما. كنعرفوا على أنه السردين كنبغيو نحببوه لأطفالنا لمنافعه المختلفة. عندك اقتراح آخر ديال طاجين واحد آخر حتى هو هاد المرة غنديروه بفواكه البحر؟ إيه لاله سناء، كناخذوا فواكه البحر يعني اللي موجود عندنا، شويه ديال الكروفيت وشويه ديال الكالامار. يعني كنغسلوهم وكنحطوهم على جنب. كنشدوا لاصوص ديالنا كنديروها في الطاجين، يعني كناخذوا واحد الحبه ديال الطماطيشه كنحكوها وشويه ديال الثومه، يعني تقريبا واحد 3 ديال الصوص ديال الثومه. وكنشحروهم مزيان لان المطيشه ما خصهاش تبقى ما يبقاش فيها داك الماء ديالها بزاف، لان من بعد غادي نزيدوا واحد المعلقه ديال لاصوص ديال المطيشه المعلبه.
وكنخليهم على عافيه مهيله. وكنزيدوا واحد شويه ديال الزويته بلديه، يعني تقريبا واحد 2 معالق ديال الزويته بلديه. وكنحطوا داك الكالامار والكروفيت، يعني كاع الفواكه اللي موجوده عندنا كنحطوها على عافيه مهيله بزاف. يعني ممكن ان الطاجين يكون سخون ونقدروا نطفيو عليه لانه هو كيشد السخونيه، وفواكه البحر ما كتاخذش يعني وقت كثير في الطياب. ومن بعد كنشدوا واحد شويه ديال الثومه في اخر اللحظات اللي غادي نحطوا الطاجين. كنشدوا شويه ديال الثومه مع زويته بلديه، كنخلطوهم وكنكبوهم فوق الطاجين ديالنا، لان كتعطي هاد الثومه هذه كتعطي واحد النكهه خاصه لهاد فواكه البحر. نعم. ويعني طاجين خفيف، ماشي طاجين يعني ما تياخذ لا وقت، حتى في الحطه ديالو يعني كيجي غزال. وها هو كيتقدم خاصة في داك سميتو تقرا كيف كيسميوها الناس الشمال، او ترقا كيف كيسميوها الناس الشمال، داك الطبق ديال الفخار باش كيزيدوا البنه وكيجي غزال. غادي نشوفوا معك ايضا اليوم اقتراح ديال طبق الكسكسو بالسمك الامينه، وعجبتني الفكره، وانا كنعرف انه تونس المطبخ التونسي هو اللي كيقدم اكثريه هذا الطبق ديال الكسكسو بالحوت، وكيكون على طيبه الحروره، وطبق ما نحكموش عليه انه لا ما زوينش. اكيد انه كسكسو مغربي لا يعلى عليه، هذه متفقين عليها، ولكن مره نقدروا نجربوا مذاقات من مطابخ العالم، وبالتالي غادي نشوفوا معك ان شاء الله الطريقه وباللمسه ديالك. بارك الله فيك لسانا. هو بحق نيس طبق تونسي صراحه معروفين به توانسه، ولكن تيجي غزال. بالنسبه للطبق تناخذوا يعني الحوت، واحد 3 ديال الحوتات عاديين. انا كنفضل الحوت يكون ما فيه الشوك. نعم. ومن الاحسن يكون ابو سيف صراحه كيجي به الطبق هذا بالضبط، تيجي به غزال. كناخذوا الحوت كنتبلوه قبل ما نبداو الطريقه ديال الكسكسو. كنديروا ليه شويه ديال البزار وشويه ديال المليحه وشويه ديال الحمض، شويه ما نكثروش من الحامض، وواحد معلقه ديال زيت الزيتون، وكنخليوه على جنب يعني تقريبا ليله كامله او ليله ما عندناش الوقت، يعني ساعه ديال المكانه راه كافيه. نعم. كناخذوا الخضره، كناخذوا حبه ديال الخيزو، حبه ديال القرعه، والقرعه الخضراء يعني الحمراء والخضراء بجوج، والفلفله يعني كناخذوا الفلفله حمراء وخضراء حتى هي كذلك. وكنشدوا هاد الخضيره هذه واحد اللفت حتى واحد الحبه ديال اللفت، ما نكثروش بزاف، وتنقطعوهم طريفات مربعين. كنشحروا هاد الخضيره هذه بشويه ديال الزيت وشويه ديال البزار وشويه ديال المليحه وواحد المكعب ديال الطامه ديال البنه، وكنخليهم كيتشحروا شي شويه، وكنزيد عليهم تقريبا واحد 2 كيسان ديال الماء. كنخليهم على عافيه مهيله بزاف، لان ديك الخضره ديال كتطلق الماء ديالها بوحدو. وكنشدو كسكسو يعني كنفوروه بوحديتو، لان باش نفورو كسكسو مع هاد الخضره ما كيبقى لناش الوقت، لان الخضره ما كتاخذش وقت في الطياب بزاف. نعم. من بعد داك هنا الكسكسو غادي تفوروا السيده بحال المولفه كتفوروا ديال نهار الجمعه، يعني 3 ديال المرات كيتدهن بالزيت، كيترش بالماء شويه د الملحه وكيتفور ياك بحال اللسانه. وكاين هنا الكسكسو اللي كتستعملي، واش الكسكسو مثلا ديال القمح او درتي شي كسكسو ديال الشعير؟ انا كسكسو اللي كندير يعني ديالي خاص بيا، كناخذ سنيده غليظه دائما كنضربها غير بالدرار ديال الحلوه. كنكب شويه ديال الماء ولا كنضرب بالدرار ديال الحلوه. هذا هو الكسكسو اللي كندير بالسنيده. نعم. فقط. وكنفورو يعني كيجي كسكسو عادي. صافي كنفورو 3 ديال المرات وكنحطو على جنب. والخضره كنمرقها بالماء، ومن بعد حتى يعني كنحس واحد 5 ديال الدقائق بغات تغلى ليا. يعني ديك سميتو كنشوف الماء واش كافيني باش ما نبقاش نزيد الماء كل مره. واش داك الماء غادي يكفيني باش غادي نسقي داك الكسكسو او لا. وكنعاود نزيد واحد كاس اخر ديال الماء في حالات على حسب الاشخاص وعلى حسب كل واحد شنو كيبغي الكسكسو واش ممرق او لا. من بعد فاش كنحس بديك الخضيره غادي طيب لي يعني واحد 10 ديال الدقائق، كنزيد داك الحوت اللي انا متبلاه كنديرو فوق الخضيره، وكنخليه تقريبا واحد 10 دقائق اخرى كيغلي، وما كياخذش طياب بزاف هذا الكسكسو هذا بالحوت صراحه. ومن بعد تنبداو نشدو الكسكسو كنديروه في القطع ديالنا اولا في شي طير،
وكنسقيوه بالماء بالمرقه. نعم. وعاد كنبداو نستفوا ديك الخضيره غير بشويه كما كتعرفوا، يعني الحوت راه هش باش ما يتفرسليناش ويضيع. صافي وكنقدموا الطبق ديالنا ديال الكسكس، صراحه تيجي غزال ديك النكهه ديال الحوت. ان شاء الله نجربوه ونردوا عليك الخبر. غادي نمروا الان الاقتراحات اخرى، ولكن قبل واحد الفكره هي غادي تعجب مستمعاتنا. لا امينه، قبل ما نوصلوا نهضروا على الدجاج كيفاش غادي تخضريه بالشامبينيون، عندنا واحد الطبق ديال المكرونه. لا سناء، بالنسبه للمكرونيه بلا صوص البيضاء، يعني بلا كريم فريش ديال الطبخ. كناخذوا المكرونيه كنطلقوها كما كنعرفوا، يعني 10 ديال الدقائق 15 دقيقه، وكنصفيوها وكنحطوها على جنب. كناخذوا باش نصاوبوا ديك لاصوص، يعني كنشدوا شويه ديال الشامبينيون، كنشحروه مع شويه ديال الزويته وشويه ديال البزار وشويه ديال المليحه اولا مكعب ديال البنه. كنشحروه شي شويه داك الشامبينيون، ما كنخليوهش بزاف، وكنحيدوه كنخليوه على جنب. وكنضيفوا على ديك التشحيره اللي درنا كنزيدوا شويه ديال البصله، كنشحروها حتى هي تنكونوا مقطعينها طريفات صغار اولا حاكينها، وكنشحروها شي شويه في هذيك الزويته وداك البزار، وكنضيفوا عليها واحد نص كاس ديال لا كريم فريش ديال الطبخ. كنخليوها كتغلي حتى كتبغي تغلي، كنضيفوا لها داك الشامبينيون، ومن بعد كنشدوا داك الخليط كامل وكنكبوه على المكرونيه ديالنا، وصراحه كتجي غزاله. واللي بغى يزيد الخضيره في وسط هذا الطبق هذا، يعني حتى هي كنشحروها بنفس الطريقه اللي شحرنا الشامبينيون. وبالصحه والراحه. بارك الله فيك لاله سناء. الفطر او الشامبينيون كنعرفوا على انه سبق لنا قدمنا به وصفات واقتراحات كثيره ومتنوعه في البرنامج. اليوم عندنا جوج طرق. بدايه كيفاش غادي نخضروا اللحم ديال الدجاج او الدجاج بالفطر. هذا هو الاقتراح ديال امينه التازي. لاله سناء، بالنسبه للدجاج كناخذوه كنقطعوه يعني شرائح فيلي، وكنبقاو نضربوه بشي كويس باش تيزيد يطرى لينا، تيولي طري بزاف. وكنتبلوه بالعطريه، شويه ديال الزويته وشويه ديال البزار وشويه ديال المليحه، وكنخليوه يعني واحد اما نبيتوه ليله كامله اولا كنخليوه حتى هو واحد ساعتين على حسب الوقت اللي عندنا. ومن بعد كنصاوبوا المرقه ديالتنا اللي غادي نديروا فيها هذا الدجاج هذا، والفطر كذلك. اذا كناخذوا تقريبا واحد معلقه كبيره ديال زيت الزيتون ومعلقه ديال الزبده، حتى هي كتعطي واحد النكهه هنا في هذا الطبق مع الزيت، صراحه كيجي غزال. وكناخذوا معلقه ديال الثومه محكوكه او مخرجينها بهذه ديال الثومه، وكناخذ واحد الكاس ديال الكريمه السائله ومعلقه صغيره ديال الملحه وشويه ديال البزار ومعلقه كبيره ديال الدقيق. هذه بالنسبه لهاد لاصوص اللي غادي كنشحروا حتى هي فيها هاد الفطر هذا مزيان. كنحيدوه ونعاودوا نشدوا البصله كذلك حتى هي كنشحروها، لحقاش ما كنبغيش لحقاش حيت الماء كتطلق البصله كتطلق الماء ديالها، ما كنبغيش داك الفطر يبقى يعني حتى هو كيطلق الماء، كتولي كلها هذه المرقه عامره بالماء. داكشي علاش زدتي معلقه ديال الدقيق او هنا نزيدوا دقيقه معلقه ديال النشا باش كنختروا هاد لاصوص. باش لاصوص كتجينا شويه ثقيله. وقبل ما نديروا هادو عفوا انني نسيت، الدجاج كنشدوه وكنشحروه هو الاول في هاد الزويته هذه، كنشحروه يعني كياخذ داك اللون الذهبي. وكنحيدوه عاد باش كندوزو هذا الفطر وكندوزو البصله بوحديتهم. من بعد كنزيدوا عليهم لاصوص عفوا سمحوا لي على اليوم، لان فعلا انني تاثرت بالناس صراحه ديال طنجه فعلا. من بعد لاله سناء انا غنقترح عليك نعملوا واحد الفاصل ياك ونرجعوا لك لامينه. بارك الله فيك لاله سناء. ولا عليك ان شاء الله. راحنا كاملين خاطرنا مغير هذا الصباح، ولكن الحياه تستمر. غادي نبقاو معكم دائما في برنامجكم حديث ومغزل.
غادي نواصلوا معكم مع أمينة تازي ضيفتي هذا الصباح في البرنامج بجوج اقتراحات واحد اخرين. اذا كنا صدر ديال الدجاج اللي هو عباره على الفيلي ديال الدجاج مخضر بالفطر الطري، وشفنا كيفاش انه تتبيله ديال الدجاج من بعد غادي تشحريها لاله في المقله حتى كياخذ داك اللون الذهبي، ومن بعد غادي نخليو صدر ديال الدجاج على جنب، وغادي طبعا نحضروا واحد الصلصه اللي فيها البصل وفيها الفطر الطري، غادي نختروها. نعاودوا معك هاد الطريقه ديال الصلصه. لا انا كنشدو ملي كنحيدو الفطر ونحيدو الدجاج على جنب، كناخدو هذيك الصلصه اللي بقات لينا في المقله اللي قلينا فيها ودوزنا فيها الفطر، كنزيدو عليها واحد المكعب ديال البنه، وكنزيدو واحد شويه تقريبا نص كاس ولا كاس ديال الماء على حسب المرقه شنو بغيناها، والمعلقه ديال الدقيق، وكنديروا هذا الشيء كيغلي واحد 5 ديال الدقائق، وعاد كنعاودوا نردوا داك الدجاج وداك الفطر لهذيك المريقه، وكنقدموه في الطبق ديالنا بالطريقه اللي بغينا وبالصحه والراحه. الله يعطيك الصحه والراحه. غادي نوصلوا لوصفه اخيره كيفاش غنقلبوا هاد الايه، وغادي نشوفوا هاد المره الفطر اللي هو غادي يولي معمر بالدجاج وبالخضره. هي تناخذوا الفطر يكون شويه كبير، وكنمسحوه بشي زويف ديال يكون فازك شي شويه بالماء، وكنحيدوا ليه داك الوسط ديالو، وهذاك الوسط ديالو كنستعملوه حتى هو في الحشوه ما كنلوحوش. نعم. كنحتاجوا تقريبا نص كيلو ديال الدجاج كفته يعني مطحون، وجوج ديال البصلات مقطعين حتى هما طريفات صغار، و4 ديال الفصوص ديال الثومه، وواحد العلبه ديال الخضره اللي بغاها يعني كتبقى اختياريه، وواحد الحبه ديال السخيزو مقطعه حتى هي طريفات صغار اولا محكوكه، ومعلقه كبيره ديال سكينجبير طري. وبالنسبه للعطريه كناخذ واحد شويه ديال البزار، وواحد المكعب ديال البنه، وتقريبا واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون، وشويه ديال المعدنوس تقريبا واحد 4 كاس، و3 ديال المعالق كبار ديال الزبده حتى هما، لان كيتماس الزبده كتماشى مع هاد الشامبينيون. وكناخذوا هادشي كلشي كنطليوه في واحد المقيله، يعني الدجاج مع هاد الخضيره هادي يعني كنصوطيوهم شي شويه حتى كياخد الدجاج حقه من القليان، ومن بعد كنشدوا هذاك الفطر كندوزوه حتى هو في مقيله فيها واحد شويه ديال الزبده، يعني ما كنحاولوش نحمروه بزاف نقليوه، لا غير بحال غير تنصهدوه في هذيك الزبده. نعم. وكنحطوهم في الصينيه، وكنشدوا ديك الحشوه اللي حنا درنا ديال الدجاج مع الذره والخضره، كنعمروا بهم هذا الفطر هذا. نعم. وكندير واحد شويه ديال الفرماج، غير شويه ماشي بزاف. وبالنسبه للاصوص كناخذوا شويه ديال القشطه طريه، يعني ملي كنحيدوا ديك الخضيره اللي شحرنا ديك المقيله بالضبط اللي بقات لينا ما كنغسلوهاش، كنكبوا عليها واحد تقريبا واحد نص كاس ديال الكريمه السائله. نعم. حتى كتغلي واحد شويه كتطلق فيها ديك البنه ديال ديك الخضيره اللي بقات، وكنشدوا معلقه كبيره، وكنبقاو يعني ما كنكبوش ما كنخلطوش ديك لاصوص مع الخضره. نعم. كنشدوا غير معلقه حتى كنعمروا داك الفطر، تنشدوا ديك لاصوص تنبداو نديروا مع غير شويه، يعني كنكبوا في كل حبه كنكبوا شويه شويه شويه، يعني كتعطيها واحد النكهه. ومن بعد كندخلوهم الفران يعني وكنغطيهم بالالومنيوم باش ما كيتحمروا للناس، يعني كيبقاو شادين داك اللون ديالهم الابيض. نعم. وكنخليهم في الفران تقريبا 10 ديال الدقائق حتى ل 15 دقيقه، يكون الفران سخون شويه، وكنحيدوهم وكنعاودوا نزينوهم بشويه ديال الفرماج ما يكونش دايب، يعني كتبقى ديك النضره ديال الفرماج باين. نعم. وكنقدموهم بالصحه والراحه، وصراحه كيجيو غزالين، وممكن نخضروا بهم حتى فوق الماكله. يعني حتى هذا اقتراح انه السيده بهم تخضر مثلا طبق ديال الدجاج او طبق ديال اللحم، وهنايا درتيهم بالدجاج وبالخضره، ممكن تكون فيهم حتى شويه الكفته ديال اللحم، او ممكن ايضا يتماشاو مع طبق ديال السمك. كنبغي نشكرك بزاف امينه تازي على وصفاتك اللي دائما غزاله، تبارك الله عليك، ونقول لك الله يعطيك الصحه. بارك الله فيك لاله سناء،
وطبعا شكراً. امينه تازي، هاد الوصفات اللي قدمتي لنا اليوم مستمعاتنا غادي يلقاوهم على الصفحه الرسميه ديال الفيسبوك سناء الزعيم اصوات بالمقادير بالطريقه، ولكن ممكن كذلك تتابعوهم من خلال لي فيديو على القناه ديال امينه تازي. وطبعا على من تسلم في ختام حصتنا اليوم. كنسلم على الاخ ديالي اللي المانيا وكنتمنى ليه التوفيق، ونقول ليه الله يوفقك خويا والله يوقف معك. اللهم امين. وشكرا بزاف لاله سناء على الدعوه ديالكم، وسمحوا لي اليوم على الارتباك ديالي، وكنكرر العزاء ديالي لاسر الضحايا. الله يرحمهم ويوسع عليهم. شكرا لك امينه تازي. احنا مواصلين معكم مستمعاتنا مباشره على راديو اصوات.